بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غادي نحاولوا نشوفوا فيه واحد الريزومي ديال الشابتر الثاني ديال لي ماتريس. يعني غادي نشوفوا الشابتر بشكل مختصر، الاساسيات ديالو، ومن بعد ندوزو ان شاء الله نخدموا التمارين ولي زيكزام. الي سي بارتي. عندنا لي ماتريس. اول حاجه غادي نحاولوا نشوفوا الريزومي ديال نوسيون دون ماتريس، كيفاش كنكتبوا واحد لا نوسيون دون ماتريس ومناش كتكون. عندنا واحد الماتريس كنسميوها ام ولا ا ولا بحال يعني انا سميتها ام نسبة الى الحرف الاول كلمة ماتريس. هي ا اي جي دوردر ام ان، هذا كيتسمى لوردر ديال الماتريس، يعني ام ليني و ان كولون. هي ا اي جي، اي كيتغير من واحد حتى الام و جي كيتغير من واحد حتى الان. يعني هكذا كنوطيو لا ماتريس ديالنا. جوج ديال الاقواس، ان هادو كيتسموا لي كولون، يعني الاعمده كيتسموا لي كولون، ان كولون ان كولون ان. هنا نلقاو الكولون جوج، الكولون ثلاثة، الكولون ربعة. هنا هذا الكولون جي، الكولون ان، يعني ان كولون. بالنسبه لهادو عاوتاني كيتسموا لي ليني، ليني واحد، ليني جوج، ليني ثلاثة، ليني ربعة الى اخره جوسكا ليني ام. يعني هكذا كنوطيو لا ماتريس ديالنا. دي هي النوطاسيون ديالها. عندنا هنا لي كوافيسيون اللي كتكون منهم ا ان، يعني هاد ان و ان جي و ان و دو ان و دو جي، وهذا يعني هاد الان الاولى كتمثل شمن ليني حنا فيه، شمن سطر، وهذا شمن عمود اللي فيه. هنا في السطر الاول العمود الاول يعني ان. هنا في السطر الاول العمود جي، دونك ان جي. هنا في السطر ام العمود ان، دونك ام ان. الوغ نشوفو دي زيكزامبل، واحد جوج ديال لي زيكزامبل. عندنا ليكزامبل الاول، واحد الماتريس 1 2 3 4 كتنتمي لام 2 ديال ار. الا لاحظتو هنا انني درت غير 2، حيت عندنا ملي كتكون عندنا ان كتساوي ام كنديرو غير الرقم واحد بلا ما ندير 2. دونك جوج ديال لي ليني، جوج ديال لي كولون. هادو اللين الثاني، الكولون الاول الكولون الثاني. عندنا المثال الثاني هنا هو 5 6 7 9 3 2 كتنتمي لام 3 ديال ام 3 2 ديال ار، يعني 3 ديال لي ليني وجوج ديال لي كولون. الوغ دابا غادي نشوفو لي ماتريس بارتيكولير. شحال من ماتريس بارتيكولير عندنا؟ عندنا اول ماتريس بارتيكولير هي ماتريس ليني، يعني فيه غير سطر واحد. هادي سيت اون ماتريس فيه غير سطر واحد كتسمى ماتريس ليني. عندنا الثاني، الحالة الثانية هي ماتريس كولون، يعني فيه غير واحد الكولون، واحد العمود، ان كتساوي واحد. يعني الا جيتي لهنا، هنا ان كتساوي واحد، دونك غادي يكون عندك غير هاد العمود هذا. ولا جيتي بالنسبة للماتريس لين، ماتريس لين يعني ام كتساوي واحد، وبالتالي غادي يكون عندك غير هاد الليني هذا. عندنا الثالثة الماتريس نيل. الماتريس نيل باينه من السميه ديالها، يعني كاملين لي كوافيسيون ديالها كيساويو الزيرو. الا كان غير واحد كيخالف الزيرو دونك راه ماشي نيل. وعندنا الحاله الرابعه هي الماتريس كاري. الماتريس كاري شنو هي الماتريس كاري؟ يعني هي ان لوسكو ان كتساوي ام اون دي كو لا ماتريس اي كاري، يعني العدد ديال لي ليني كيساوي العدد ديال لي كولون، العدد ديال السطور كيساوي العدد ديال الاعمده. بحال كيما هنا في هاد ليكزومبل، هنا عندنا جوج ديال لي لين وجوج ديال لي كولون، دونك هادي سيت اون ماتريس كاري. نشوفو الحالات الاخرى. عندنا دابا ماتريس اونيتي. الماتريس الانيتي اولا لي دونتيتي دي ماتريس كتسمى حتى هي لي دونتيتي ديال الماتريس، هي كنوطيوها اي ان. ضروري هذه كتكون كاغي. هي واحد الماتريس اللي الدياغونال ديالها كيتكون من لي واحد كاملين نيسيسيرمون، يعني هاد الدياغونال القطر هذا كيكونوا فيه لي واحد، وداكشي الاخر كامل الزيرويات، تحت الدياغونال وفوق الدياغونال كامل الزيرويات. نشوفوا ليكزومبل اي 2. اي 2 هي ان 0 0 1، يعني هذا هو القطر فيه واحد وداكشي الاخر زيرو. بالنسبه لاي 3 واحد واحد واحد،
وداكشي الاخر اللي فوق الدياغونال واللي تحتو زيرو. بالنسبه للاربعه نفس الشيء، الدياغونال فيه الوحدات وداكشي الاخر زيرو. الحاله الاخرى اللي عندنا هو ماتريس تريونغولير. فهاد الماتريس تريونغولير عندنا جوج ديال لي كا، يا اما تكون تريونغولير سوبيريور يا اما تكون تريونغولير انفيريور. شنو معنى تريونغولير سوبيريور؟ هي انه من تحت ديال الدياغونال كامل الزارويات وداكشي الفوق ما كيهمش شنو فيه، واحد الوحدات ولا الزارويات ولا مهم ما كيهمش. يعني تحت ديال الدياغونال كيكون الزارويات هذه كتسمى سوبيريور، يعني عامره من الفوق. علاش تريونغولير سوبيريور؟ حيت كيكون عندنا عباره عن مثلث هنا واحد الشكل عباره عن مثلث هذا. بالنسبه للانفيريور عاود ثاني العكس ديال سوبيريور، الفوق ديال الدياغونال كيكونوا الزيرويات والتحت كيكون عامر، يعني عامر لتحت دونك انفيريور. عندنا اخر حاله هي ماتريس دياغونال. ماتريس دياغونال هي واحد الماتريس اللي الدياغونال ديالها عامر وداكشي الاخر كامل الزيرويات. هنا الفرق ما بين الماتريس دياغونال والماتريس يونيتي ان الماتريس يونيتي ضروري هاد الدياغونال هاد القطر هذا ضروري الاعداد اللي فيه هما الوحدات كاملين، في غير الوحدات هنا هادو يقدروا يكونوا كيخالفوا الوحد. مثلا ليكزامبل نعطيك مثلا كتساوي واحد 3 4 وهنا 0 0 0 0 0. هادي سيتي ماتريس دياغونال، يعني عندنا الاعداد هنا ما عندناش ماشي نيسيسيرمون يكونوا كيساوي واحد. دونك هكذا غنكونوا سالينا هاد الفقره، في انتظار الفقره الثانيه اللي غادي نشوف فيها لي زوبيراسيون سور لي ماتريس وغيره من الفقرات اللي غادي يجيو من بعد.